الريحة الفظيعة دي. الناس دي بتاكل ايه؟ بيبي؟ هكيفك. يا ريت. خد. ايه رأيك؟ يا للش. هظبطك. ظبط. ايه رأيك في النفسين دول؟ يا للش. خد دي بقى تحت لسانك وخد البوسة دي. يا سلام. وصلت للحكاية. اسود. انت عارف ايه؟ لو الهروبة دي باظت واتقفشنا هيعملوا فينا ايه؟ يوه يا عم ما تقلقش، انا متفق مع السواق التعيينات هيجيلنا هنا بعربية الخضار، عبال ما تضرب الجوين ده هيكون وصل. طب افرض السواق ده مظبط مع الحكومة. يوه يا عم ما تقلقش انا مظبطه. انا بطمن بس. طب خلاص ما دام انتوا واثقين من السواق ده، يلا بقى عشان تلحقوا تهربوا وترجعوا بدري. عندك حق، يلا بينا. زينا اللي مخبرها يا جدعان، اللي مخبرها. شوف يا ادهم بيه، الباشا بقاله شهرين في السجن بتاعنا، وهو بصراحه كده خلقه ضيق، وانت كل شويه تقول لي مش دلوقتي، الاسبوع اللي جاي، الاسبوع اللي بعده. انا عايزك تقول لي بالظبط وبصراحه كده ومن الاخر ايه الحكايه؟ مفيش حكايات ولا حاجة. الله، يعني انت ما تقدرش تعمل حاجه؟ اديني مستني رياض باشا ياخد اجازة، ياخد فرقة، يطلع مأمورية. ده انا جسيته بس اننا ندخل تلفزيون او كاسيت للباشا كان هيعمل لي محاكمة عسكرية. يعني الحكايه باظت؟ مفيش حاجة باظت، انت مستعجل ليه؟ كل شيء وله وقته. مش موجود يا فندم. يعني ايه؟ هرب؟ يا نهار اسود، يا نهار اسود، هرب ازاي؟ حضرتك داخلين تقول لهم ايه يا عتل؟ هتقول لهم ان في مسجون حاول يهرب الصبح ما عرفش فربنا وفقه وهرب بالليل؟ انت مجنون ولا ايه يا عتل؟ اسمع يا عتل، المسجون ده بتاعي انا ومحدش هيجيبه غيري انا. حضر الحبس الانفرادي، انا جاي في الطريق. الله ازيك يا لمبي؟ انت هربت ولا ايه؟ يا نهار ابيض. خلاص يا عم، انا متخف هربت ولا ايه؟ متخف، خلاص انت هتفضحنا. مغرب بيطلع حرم عفنه مبسوطين يا ولاد الكلب. قشطه ثقه قشطه. ده انت هربت ولا ايه؟ هربت.
خير يا دكتور. ليه القلق ده؟ العملية سليمة الحمد لله، هو هيخرج على العناية. مفيش زيارة قبل 3-4 أيام، مفيش داعي خالص لوجودكم هنا دلوقتي، تقدروا تتفضلوا. يعني ايه نتفضل؟ انا لازم اخش اطمن عليه دلوقتي حالا. طلعوها بره. طب اتفضلي انت يا هانم، فعلا مفيش داعي لوجودنا. ما اقدرش. ايه يا مدام يا ريت تهدي، والحمد لله اننا اطمنا عليه. اتفضلي اتفضلي اوصلك معايا. ادهم، انا مش عايز افكرك بان المبلغ اللي انت خدته ده مش شويه، واي لعب مش هيكون في صالحك. لو صدقت معانا يا ادهم هتشوف ايام ما شفتهاش في احلامك. الشيء الملعون اللي اسمه الفلوس ده بيخلي الدنيا دايما تبقى عند طرف